السلام عليكم. هنبدأ النهاردة أول حلقة في سلسلة Success Stories أو قصص النجاح، سلسلة جديدة على القناة بتاعتنا إن شاء الله. الحقيقة يا جماعة في ناس كتير قوي كانت بتبعت وبتسأل إزاي إن هي تقدر تطلع برا البلد بتاعتها وتبدأ دراسة ليها، سواء كان في بلد أوروبية أو في فنلندا على وجه التحديد. ولقيت إن أنسب طريقة أقدر إن أنا أفيدكم بيها هي ان احنا نسجل مع كل قصص النجاح او اكبر عدد ممكن من الناس اللي قدروا ان هم فعلا ينجحوا في ان هم يبدأوا دراستهم بره البلد بتاعتهم، سواء كان في اوروبا او في فنلندا على وجه التحديد. ومن هنا جت فكرة سلسلة قصص النجاح. وبنبدأ النهاردة اول حلقة مع قصة النجاح مع محمد الديب. اهلا بيك يا محمد. اهلا بيكم يا جماعه. محمد الديب، كنت شغال في مصر سوفت وير انجينير في شركه مش عايز اقول اسمها. ممكن اقول شتايم ولا انت عايز؟ اوكي. كنت شغال في شركه بنت مش فاكر اسمها ايه. المهم الشركه دي طلعت وكان ساعتها جاي حاله بريك اب مع جيرل فريند، ده موتيفيشن ان انا ابتدي ادور على فرصه في مصر بره مصر يعني. فبدات ان انا اجهز نفسي للطريق اول حاجه. قعدت اذاكر لمده اسبوعين ثلاثه، دخلت اكزام الحمد لله، عديت من اول مره، جبت السكور اللي انا عايزه يعني. بدات ازاي؟ والله بص، هو الموضوع ما كانش سهل في الاول. كان اول حاجه احتاجت ان انا اعدي التويفل. اول حاجه ان انا بدات ازاي، بدات اراسل الدكاتره بره. بدات باستراليا، بعت لكذا دكتور في استراليا ردوا عليا. طب جبت ايميلات الدكاتره دول ازاي؟ بخش على جوجل واكتب كمبيوتر ساينس يونيفرسيتيز، واخش على الديبارتمنت بتاع الكمبيوتر ساينس في الجامعه دي، وابتدي اطلع البروفيسورز الموجودين وكده، وابتدي اراسل الناس اللي هناك دول يعني. بس ورسلت جاب نتائج يعني. ورسلت ناس كتير في استراليا. بدات في استراليا الاول، كنت حابب ان انا اقعد هناك وان انا احاول اهاجر يعني. ده كان فكره في دماغي كده يعني. بس رسلت ناس كتير، منهم كذا حد رد عليا، بس واحد منهم رد عليا قال لي انت ممكن تقدم على سكولرشيب في جامعه هناك في استراليا وبتاع اللي انا شغال فيها، بس محتاج تعمل تويفل اكزام. الكلام ده كان في صيف 2012 او في صيف سوري، ده كان في بدايه 2012. بس فبدات اظبط نفسي، دخلت امتحان التويفل وعديت، وقدمت على استراليا سكولرشيب الاول. قدمت على استراليا يعني في كذا جامعه وكده، بس ربنا ما كتبليش ان انا اتقبل في الجامعه دي. جالي احباط، بس حاولت الاحباط ده لحاجه بوزيتيف كموتيفيشن، ان انا بدات اراسل جامعات تانية كتير في اوروبا بقى. بدات اخش على كل الجامعات، دخلت على زي موقع اسمه topuniversities.com، ده بيديك الرانكينج بتاع كل اليونيفرسيتيز على حسب كل قاره، سواء يوروب او امريكا او كده. وبدات اختار اول 500 جامعه في يوروب. بس بدات قلت هبتدي من الجامعات اللي ايه من تحت، عشان يبقى فرصتي اعلى من ان انا اتقبل من الجامعات اللي فوق. من الجامعات اللي فوق يبقى صعب، ان انا عارف ان الموضوع يبقى فيه. طيب هل معلش انا اسف في المقاطعه، هل انت دلوقتي لما جيت تبص او تختار الجامعه اللي انت هتدرس فيها، بصيت على الجامعات اللي الدراسه فيها مجانا مثلا، ولا ما كانش فارقه معاك الموضوع؟ بص، انا ما كنتش بدور على الكونتنت بتاع الجامعه، كنت بدور على الدكاتره الاول. مين الدكاتره دول بقى؟ الدكاتره بص، بتاخد الايميل بتاع الدكتور، عامل زي تابلت كده فورمات. انا اسمي محمد، تمام. انا خريج كمبيوتر ساينس سنه كذا، والجي بي اي او الريت بتاعتي كان كذا، واشتغلت مثلا واشتغلت في publications، يعني اشتغلت في ريسيرش توبكس كذا، وعملت ببلش وكتبت كذا بيبر وببلشتهم في كذا حته وكده. بس والاسطمبه دي بقى كنت باخدها كوبي بيست وابعتها لكل الدكاتره. بعت حوالي 200 ايميل. يعني عايز اقول ان دخلت على جامعات كلها تقريبا اللي هي كانت الموقع ده، جبت كل الدكاتره اللي هم الاساسيين يعني رؤساء الاقسام، وبعت لهم ايميلات. كنت بسالهم كم واحد من 200 رد عليك؟ والله بص، اللي رد عليا قال لي كنت بدور على ان هم يدوني سكولرشيب، ان هم كمان مش يقبلوني عندهم ان انا اتقبل في الجامعه وخلاص، لا، ان هم انا اتقبل ويكون عندهم سكولرشيب بحيث اصرف على نفسي. انا مش هعمل دكتوراه واصرف على نفسي، انا كنت شغال في مصر مبسوط، يعني مش مبسوط، يعني كان في عائد كان بيجي لي وخلاص يعني. بس فاللي كان يقول لي عندي بوزيشن ليك بس ما عنديش سكولرشيب، عندي بوزيشن بس ما سكولرشيب لازم تقدم عن طريق الجامعه، يعني كان حوارات كده.
فالمهم لغايه ما 2 ردوا عليا هنا في اوروبا، منهم واحد في فنلندا وحد في بلجيكا. تمام. بس في فنلندا اشترط علي ان انا اجيله هنا الاول يشوفني، فعمل لي انفيتيشن في وينتر ورك شوب ان انا اعرض ماستر ثيسيس توبيك بتاعتي وكده. وبتاع بلجيكا ده جه بعد فنلندا، يعني جه بعد ما رحت هناك في فنلندا. بس بتاع بلجيكا برضو مريت ببروسس انترفيو طويله يعني 5 شهور، والحمد لله اتقبلت. فكان عندي 2 اوبشنز، كان هنا في فنلندا وفي بلجيكا، فقلت اروح فنلندا اخد الفكره بتاعت الغربه عامله ازاي وان انا اشتغل. يعني انت دلوقتي لما اترد عليك من دكتور في فنلندا ودكتورين في بلجيكا، مظبوط؟ ودكتور في بلجيكا. ودكتور في بلجيكا، واحد في فنلندا وواحد في بلجيكا. تمام. بتاع فنلندا قال لك لازم تيجي هنا ويشوفك بنفسه، يعني انا كنت جاي على شغل، ما كنتش جاي على دراسه. تمام. يعني جيت على فنلندا؟ جيت على فنلندا في فبراير 2013. تمام. خدت اجازه من الشغل ورحت هنا اسبوع، اتعقدت طبعا. كان الجو برد، كانت معانا. طب ازاي قدرت ان انت تطلع برا مصر او تيجي هنا فنلندا خلال يعني في اسبوع؟ طول اسبوع. ازاي قصدك يعني هل مثلا انا اسمع ان التاشيره بتاعت فنلندا دي مش لا، كانت بسرعه يعني، ما كان قعدتش وقت، اخذت اسبوع اسبوعين التاشيره طلعت على طول. يعني ما دام في ريزون ان هو للزياره بتاعتك، اهم حاجه انك تزور اوروبا يبقى في ريزون قوي قوي، يعني ان حد بعت لك انفيتيشن من دكتور فنلندي، في مكان للسكن، ده مهم جدا، هتقعد فين، المده بتاعتك لازم تحدد الكلام ده كله، واجراءات تانية زي البانك ستيتمنت بتاعتك، جواب اتش ار من الجواب ليتر في الراتب بتاعك من الاتش ار من الكومباني اللي انت شغال فيها. تمام. يعني انت رتبت كل الامور دي كلها؟ كل ده رتبته، خدت انفيتيشن من الدكتور رسميه ورحت على السفاره؟ رحت السفاره، ما فيش، قدمت الورق ده كله، دفعت مش فاكر المبلغ دفعته يعني. تمام. بس وبعد كده كلموني بعدين باسبوعين 3 قالوا لي، واشتريت تذاكر الطيران ساعتها يعني، وكلموني بعدين باسبوعين 3 قالوا لي تعالى خد الفيزا بتاعتك يعني. بس فطلعت. ده كان في فبراير 2013؟ اواخر فبراير او مارس 2012 ولا 13 اواخر فبراير 2013. يعني انا بدات اذاكر للتويفل في شهر 6 2012. بدات البروسس بتاعت الجامعه بتاعتي، اخذت حوالي 6 شهور. التويفل كان سهل ان انت تجيب الدخل؟ انا عشان كانت الدراسه بتاعتي بالانجلش في الجامعه، انا كنت برضو عندي هوايه حلوه ان انا كنت بترجم افلام من الانجليزي للعربي. تمام. ترجمت افلام كتير من الانجليزي للعربي، ساعدتني شويه. بس التويفل نفسه كاكزام اكاديميك تويفل محتاج انك تذاكر على اسبوعين 3 مركز يعني. معلش هعمل بس ستريس تاني على نقطه التويفل، لان في ناس كتير جدا بتسال في الموضوع ده، موضوع التويفل او الايلتس او باختصار شديد شهاده اتقان اللغه. هيبدا محمد يشرح لنا دلوقتي تجربته مع امتحان التويفل وازاي قدر يجيب 100 فيها. دوس على الرابط اللي تحت لو حابين تتفرجوا على الفيديو كامل. ممكن تقول لنا على العقبات مثلا اللي قابلتك وفعلا حسيت ان انت ساعتها فعلا انا ممكن ما اقدرش اجي، وازاي قدرت ان انت تتخطاها؟ اول حاجه عقبه كنت بدور على سكولارشيب، ان انا كنت ساعتها على دكتوراه، فالسكولارشيب بالنسبه لي كانت مهمه جدا يعني. ان كنت مش هينفع ان انا افند ماي سيلف يعني الموضوع هياخد 4 سنين وهيبقى فيه كونفرنسز احضرها، مش هدفع الكونفرنس على حسابي، وتذاكر الجامعه على حسابي، والريجستريشن بتاعت الكونفرنس والكلام ده. الموضوع كان فيه مصاريف كتير، فلازم تضمن ان يبقى فيه فاند كويس جدا من اليونيفرستي الحاجات دي. غير كده برضو يور ديلي اكسبنسز، كل سنه هتصرفها كل يوم برضو على حسب البلد اللي انت كنت قاعد فيها. فالمهم كنت بدور على الفاند، ده كان بالنسبه لي مهم جدا. مش مهم بقى كان فين، بقى في فنلندا، في استراليا، في كندا، المهم كان بدور على اي سورس من الفاند. انت لقيت فاند في الاخر؟ لقيت الحمد لله. كان في فنلندا كنت بشتغل، كان شغل يعني، وكان في بلجيكا كان فاند. فاما خلصت البروسيس بتاعت الورق هناك في بلجيكا، نقلت على هناك يعني. كان بيجي لي فاند كل شهر لمده 4 سنين الفاند بتاعي. بس دي اول كانت عقبه يعني كنت بدور عليها. فاند كل 4 سنين؟ لا يعني فاند لمده 4 سنين. لمده 4 سنين. بس الحاجه الثانيه، العقبه الثانيه طبعا كانت الانجليش تويفل اكزام، ده مهم جدا. طبعا في الجي ار اي اكزام، انت لو بتقدم في امريكا لازم تعمله. فعملت التويفل. العقبه الثالثه بقى تدور على الدكاتره ازاي، دي كانت اصعب حاجه يعني. ازاي تدور على تكونتاكت مين في الجامعه، مين الناس تكونتاكتهم في الجامعه، سواء دكاتره ولا مين. فدي كانت بالنسبه لي حاجه صعبه يعني. انا كنت ببعت ايميلات كتير قوي، بيجي لي ردود كتير من الناس، ماشي صح ماشي غلط. كنت ماشي بحاول ان انا امشي في انهي دايركشن يعني. بس ايش الدايركشن انا ماشي فيه صح؟ انا كان بيجي لي في الاخر
ردود من الدكاتره يعني يقولوا لي عندي opportunity ساعات ما عنديش وكده يعني. من اول ما بدات تفكر في ان انت تطلع بره مصر للدراسه لحد ما طلعت بره مصر خد منك فتره قد ايه؟ سنه. خلال السنه دي انت كنت بتشتغل ان انت تطلع بره مصر. طيب ممكن تدينا مختصر عنها؟ اول حاجه بدات اذاكر عشان التويفل، ده اخد مني حوالي اسبوعين 3. المراسلات للجامعه لغايه ما لقيت فرصتين اخد حوالي 6 شهور. تمام. طبعا بيتخللها بقى فشل ساعات وردود مش كويسه. الانترفيو بروسس اخدت حوالي 5 شهور. وبعد ال5 شهور دول سافرت على فنلندا، قعدت حوالي 6 شهور. وبعد كده من فنلندا رحت على بلجيكا ولحد دلوقتي قاعد هناك يعني. بس دي كانت البروسس يعني. يعني الفكره كلها بس اللي احنا عايزين نقولها ان الموضوع مش سهل، يعني مش اللي هو انت تفكر ان انت عايز تسافر بكره او تدرس بره بكره خلاص انت خلال شهر مثلا خلاص فاكر نفسك ان انت هتطلع. لا، ممكن الموضوع ياخد منك سنه، ممكن سنه ونص، ممكن سنتين، 3 سنين كمان. بس اهم حاجه ان يبقى في اصرار على انك توصل للهدف اللي انت عايزه. تقدم على دكتوراه يكون عندك كونكشنز كويسه مع الدكاتره بتوعك السوبرفايزرز من الماستر ديجري عشان تطلع ريكومنديشنز ليتر كويسه وان هم يكونوا عايشين ما يكونوش ميتين يعني. اكيد. هي دي حاجه. تاني حاجه مهمه تكون برضو مختار سوبرفايزرز كويسين معاك وتكون عملت ريسيرش كويس يعني في مصر يعني. بس غير كده ان شاء الله لو عملت الكلام ده كله ممكن تهرب من مصر ساعتها. في حاجه معينه حاجه سيجنيفيكانت معينه انت جربت مريت بيها حابب ان انت تعرف الناس عليها؟ والله لا مفيش حاجه. هو بس اصعب حاجه انك انت ازاي كنت تخرج من البلد دي اللي انت وتدور على فرصه تخلق لنفسك يعني. هي بس اصعب حاجه انك تدور على الفرصه. اول ما تمسك الفرصه خلاص الامور ان شاء الله كلها سهله يعني بعد كده. بس اهم حاجه تهدى. يعني الموضوع في بدايته بس بيبقى صعب بس يعني بعد ما بتيجي هنا اول في الحوار انك تدور على دكتور يقبلك الانترفيو. طبعا انا مريت بانترفيوز عشان اتقابل في البي اتش دي يعني كذا اكزام على كذا فون كول. فكان الموضوع مش سهل يعني لازم تبقى فيري ويل بريبيرد للموضوع ده يعني تاخد الموضوع فيري سيريوس. بس وبعد كده لما تخلص الدنيا دي تقول لهم بعد كده مع السلامه في مصر وتيجي. مش عايز اقول كلام قبيح يعني. حابب ان انت تنصح الشباب بايه في مصر وفي البلاد العربيه بشكل عام؟ اهم حاجه يا جماعه لما تيجوا تسافروا بره يعني تحاولوا تختلطوا بالمجتمع وما تقفلوش على نفسكم. تكونوا صداقات مع الناس، تختلطوا بالكالتشر. مش لازم فيما يتعارض مع مبادئك بس يبقى حاجه تقدر بيها تسلي فيها وقتك يعني انك انت هتلاقي وقت كتير فيه وقت فراغ يعني. حاول انك يعني تتقرب حاول انك تتقرب من ربنا او انك تعمل يعني حاجه مفيده ليك. بس دي النصيحه اللي احب اقدمها للشباب في مصر والوطن العربي. متشكرين جدا يا محمد على مشاركتك للخبره بتاعتك واتمنى ان احنا نقابل ناس كتير زيك ان شاء الله.